يا الله. اي والله يا الله يا الله، اي والله. يلا بسم الله. بسم الله. هذا الكباب. راح توزعون، انا اخذه بالصينيه. بالصينيه حتى تسوق عليه سوق. لا لا، توزيع ماكو صينية. اعطيني حصة علاوي. لويش؟ انا جوعان. جوعان شنو انت اصلا ما صايم؟ جوعان. انا صايم صوم التكاتي. تكاتي. ما عليك بيه، يقصد انه هو على اساس صايم، يتغدى وبعد ما ياكل ولا يشرب للفطور، على اساس صايم صوم الكتاكيت. صوم الكتاكيت على هالكرش هذا؟ انت إيه. لازم تصوم صوم البطاريخ. إيه. يلا يلا يلا، سموا بسم الله.